السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا في احسن حال دايما. النهارده فيديو مهم جدا جدا للناس اللي اول مرة تربي طيور ومحتارة تعمل مشروع ايه. هقول لكم النهارده تبداي ازاي وازاي تربي طيور وتعملي مشروع سهل جدا جدا وما يكلفكيش كتير، وكمان يصرف عليكي وعلى الطيور كبداية يعني. النهارده هنجيب البيض مع بعض اهو. انا لسه فاتحه على الطيور وهندخل دلوقتي نشوف ربنا رزقنا النهارده بايه من الفراخ. اولا كده ناس كتير مبتدئين وقالوا لي احنا لسه مبتدئين وعايزين نبدا، مش عارفين ازاي نبتدي يعني، ونبدا باي نوع من الفراخ وازاي يعني نشتغل على طول ويجي لنا ارباح على طول، مش عايزين يقعدوا فتره ان هم ياسسوا المشروع بتاعهم. تمام. النهارده هقول لك ازاي تبداي بالمشروع بتاعك من غير تاسيس. هتبداي بالمشروع وتجيبي على طول خير منه، هتجيبي ارباح على طول. هقول لك النهارده هتعملي ايه. لو انت اول مره تربي فراخ واول مره تتابعيني، كمان اضغطي لايك للفيديو واشتركي في القناه وفعلي الجرس عشان الناس اللي بيقولوا لي ان مش بيوصل لهم اشعار بالفيديو. فعلي الجرس، او لو انت مشتركه عندي الغي الاشتراك وارجعي اشتركي من اول وجديد وفعلي الجرس عشان يوصل لكم اشعارات. هندخل في الفيديو على طول ونقول يا جماعه الناس اللي مش عارفه تبدا ازاي كبدايه كده يعني، ونصيحه مني ابداي اول بدايتك بفراخ بتبيض، هتسهل عليكي كتير جدا جدا، ومنها ما يبقاش عندك تكلفه يوميا لاكل الطيور والكلام ده كله. لا، ابدأي بالفراخ اللي بتبيض. طيب ناس هتقولي طب ما هي الفراخ بتاخد وقت. طيب الفراخ لو بتاخد وقت مش لازم تجيبي كتاكيت صغيره، ممكن تجيبي اعمار مختلفه، اللي هو عمر كبير شويه، عمر ال100 يوم مثلا، او عمر ممكن تبداي من عمر 45 يوم. الفراخ اللي زي ما كنا بنبيعها في المزرعه كده عمر 45 يوم، تجيبي لك شويه برابر هيقعدوا عندك 3 شهور ويبيضوا. طيب ناس مستعجله ومش هينفع تقعد 3 شهور طبعا، ومستعجله وعايزه حاجه اسهل من كده، ممكن تجيبي الفراخ عمر 100 يوم، بتقعد عندك من 25 لحد 40 يوم لما تبدا تبشر عندك في البيض، يعني شهر كده وتلاقي البيض عندك والخير عندك اللي هو تبيعي منه وتصرفي على الطيور. طيب ناس هتقول لي طب الفراخ دي بتجيب همها؟ يعني انا مثلا بربي شويه فراخ وباخد منهم شويه بيض، البيض اللي بتجيبه ده بيجيب اكلهم ويصرف على الطير فعلا؟ ايوه فعلا البيض اللي بتجيبه بيصرف على الطير. عندي انا البيض اللي بطلعه بيصرف على كميه الطيور اللي عندكم دي كلها. انا عندي كميه بط ما شاء الله الله اكبر كبيره، انا عندي فوق ال60 بطه، وعندي فراخ كتير برضو ما شاء الله. كميه البيض اللي انا بجيبه بياكل الطيور دي كلها. ناس هتقولي طب ما انت كده مش مستفاده. لا طبعا انا مستفاده. انا اي نعم ما باخدش منه، انا كنت الاول بعمل منه حصالات من بيض الفراخ ده حصالات، لكن دلوقتي بقيت بصرف على الطيور الباقيه. يعني بط زي ده كده لو انا ما خدتش البيض بتاع الفراخ وبعته واكلته منه هاكله من جيبي، فانا كده مش خسرانه حاجه. انا البيض بتاع الفراخ ده دلوقتي بيصرف عندي على الحمام وبيصرف عندي على البط وبيصرف عندي على الفراخ اللي بتبيض واللي لسه ما بيضتش كمان. طيب ناس هتقول لي طب انهي انواع للفراخ؟ يعني انا عملت فيديو اكتر من فيديو قبل كده، انهي انواع للبيض اكتر احسن يعني. بصوا الفراخ اللهماني الابيض والاحمر طبعا بيجيبوا كميات بيض اكتر من البلدي. اللهماني الابيض والاحمر بيجيبوا كميات بيض اكتر من البلدي. تمام. الاحمر والابيض بيجيب بنسبه 95% من البيض، بيجيب بنسبه 95% من البيض، انما البلدي بيجيب من 65 ل 85 ل 90%. ما بيجيبش 90، قليل جدا لما بيجيب 90%، يعني لحد 85% مثلا من انتاج البيض بيجي من البلدي. طب ناس هتقول لي طب انا ممكن اجيب شويه احمر شويه بس. هتقول لي يعني احنا ممكن نجيب مثلا الفراخ اللهمان الابيض والاحمر، ممكن تجيبي بقى، هي بتجيب بيض اكتر، بس عايزه الفت نظركم لحاجه يا جماعه، ان الفراخ البلدي موفره جدا والبيض بتاعها البيضه بايعه نفسها. يعني انت ممكن تجيبي فراخ مثلا بلدي، تجيبي فراخ حمراء يعني، او فراخ بيضه اللهمان، فانت ممكن تدللي على البيض شويه. ممكن تروحي مثلا للبقال عشان تديله، لو بنباع بره ال6 ب10 او ال7 ب10 هيقول لك ال8 ب10، لكن البيضه البلدي بايعه
بايعه نفسها، البيضه البلدي مش موجوده، مش متوفره. بتبيعيها وانت مغمضه عينك، يعني مش مستنيه ان تقعدي تدللي عليها. وفي حاجه تانية مهمه جدا، ان الفرخه البلدي موفره في الاكل، موفره جدا. اللهمان الابيض والاحمر بياكل علف بياض صافي، ما فيهاش كلام، بياكل علف بياض صافي، لكن عشان يديكي نسبه البيض. لكن الفراخ دي ممكن اكلها علف اللي انا عملته معاكم، العلف البياض اللي عملته معاكم على القناه قبل كده، انا باكله للفراخ دي دلوقتي اهو قدامهم اهو. انا باكله للفراخ دي دلوقتي العلف البياض اللي عملته معاكم على القناه. تمام. ممكن كمان ندي بنسبه 50% من العلف البياض بتاعنا اللي احنا بناكل بيه فزي ما قلت لكم كده، ممكن ندي بنسبة 50% من العلف، 50% علف بياض، وباقي الحاجة تبقى أكل بيتي، أكل بيتي بس ندي 50%. في ناس معيشة الفراخ البلدي بتاعتهم من غير علف بالمرة، يعني ما باخدوش منهم، ما بدهمش علف بالمرة، بياخدوا كمية بيض قليلة بس يعتبر مش خسرانين حاجة، بيلموا لهم أكل، كل الأكل المتوفر في البيت والحاجات اللي موجودة في البيت وبيدوها للفراخ، لكن ما بيدوش اعلاف خالص، ما بدوش علف خالص. فدي برضو حاجه موفره جدا. حتى لو انت بتاخدي كميه بيض قليله، ما انت ما بتشتريش حاجه ومش خسرانه حاجه. الاكل اللي في البيت بتلميه وبترموا لهم بدل ما يترمي في الزباله. بيجيبوا كميه بيض قليله طبعا عشان ما بياخدوش الغذاء اللي في العلف البياض، وكمان بيبقى عندهم نسبه دهون عاليه جدا من الاكل اللي بيبقى موجود في البيت. وكمان في فراخ بيبقى عندها كميه ديدان رهيبه من اكل البيت. ناس بتكلمني بتقول لي عندنا الفراخ ضعيفه جدا وحجمها صغير جدا، ده يا جماعه ديدان، تجيبوا جرعه ديدان هتنزل كل الحاجات اللي في بطنهم. كمان الديدان بتأثر على البيض بطريقه رهيبه، يعني لو عندك فراخك حاساها ان هي ناشفه كده وضعيفه ما بتبيضش كويس، اعرفي ان الفراخ دي عندها ديدان، والديدان بتأثر على البيض. طيب هرجع تاني واقول لكم مشروع بيض الفراخ البلدي كويس جدا جدا. اولا مش مكلف، وثانيا مش مكلف، ان الفراخ اصلا مش مكلفه، ما بتاكلش كتير. كمان الفراخ البلدي يعني ما بتاكلش علف كتير زي الفراخ التانية. الفراخ التانية بتاكل كميه علف اكتر كتير، دي ممكن تاكل اي حاجه في البيت. تاني حاجه بيبقى سعرها مرتاح شويه عن الفراخ التانية. تالت حاجه البيض بتاعها غالي جدا، يعني البيض البلدي عندنا يعني قطع تذاكر كده بالحجز، لازم يحجزوا قبل ما ياخدوا البيض، عشان البيضه البلدي بايعه نفسها زي ما بيقولوا. البيضه البلدي بايعه نفسها، مش زي بيض المحلات. طبعا لو عندك البيض اللهمان، لو مش عندك كميه، يعني كميه بيجي بتتباع بسعر البورصه، بيجي حد يشيلها. لو مش عندك كميه بتطلع بتطلعي طبقين 3 يوميا، هتضطروا ان انت تبيعوهم للاهالي او للسوبر ماركت اللي جنبك او البقال اللي جنبك. طبعا بيموت لك السعر ده، حتى لو بيجيب الطبق من بره ب 32 هيقول لك ب 25، ودي حاجه معروفه جدا يعني. انما البيضه البلدي بيجي يبوس ايدك عشان تديها له، يعني عند البقالين بيجوا يتحايلوا علينا عشان نديهم البيضه البلدي. فالبيضه البلدي بايعه نفسها. وتعالوا نشوف كميه البيض اللي احنا هناخدها النهارده تاكل الطيور دي ولا لا. واقول لكم احنا عندنا هنا، هندخل كده جوه بسم الله. لسه في فراخ بتبيض لحد دلوقتي. طبعا بصوا فرختين نايمين جوه اهم، نايمين على البيض الاتنين مع بعض. طبعا لازم تعملي اكتر من مكان للبيض. لو عندك كميه فراخ كبيره، يعني عندك كميه مثلا تعدي ال50 فرخه، لازم تعملي اكتر من مكان، لان ممكن زي هنا كانوا هنا 4 نايمين جنب بعض دلوقتي في المقطف ده. طبعا انا عامله الاماكن دي، هم مش حابين المكانين دول، مش عارفه ليه. هم بيبيضوا في العجله الاخيره دي، وبيبيضوا هنا، وكمان بيبيضوا هنا اهو. هندخل كده، الفرخه دي طبعا عايزه تبيض، والتانيه كانت عايزه تبيض وخرجت. طيب ندخل على دول الاول، نجيب من هنا البيض لحد ما دي تدخل تشوف هنسيب الفرخه بس نشوفها هتبيض ولا ايه. وانا عامله مكان كمان جوه، لكن ما بيبيضوش فيه بصراحه. انا عامله حوالي 5 اماكن للبيض عشان يبيضوا فيه. هنشيل بس كده بسم الله. الناس اللي بتقول لي انت مداريه ليه كده، هو لازم تداري اصلا عليه، عشان لازم تداري على الفراخ عشان هي بتحب المكان المداري تبيض فيه. يعني بره عشان انا عامله فرد الكاوتش دي مكشوفه شويه، فما بيبيضوش فيها كتير. هنصلي على الرسول، اللهم صلي وسلم وبارك عليه. طبعا كميه البيض عندي ما شاء الله الله اكبر، بتغطي مصاريف الطيور بصراحه، يعني بتغطي مصاريف الطيور. انا مش هعد بقى عشان مستعجلين يعني.
بتغطي طبعا. انا عندي الصغير وعندي الكبير. بصوا دي صفرين اهي، دي بيضه بصفرين اهي، وعندي بيض صغير. طبعا العتائي الكبار اللي من اول هما اللي بيبيضوا البيض الكبير قوي ده، انما بصوا دول اللي لسه مبشرين من شويه كده. وعندي بشر في المكان التاني اللي صورته لكم امبارح برضو. ان شاء الله هحاول انقل اللي بشر بس هنا. بس عندي المكان هنا بصراحه ضيق شويه. هنروح على الناحيه التانيه. المكان هنا ضيق على الفراخ اللي هنا عشان حاطه الفراخ والبط معاهم، فالمكان ضيق شويه. الفرخه طلعت برضو اهو. بسم الله. نحط ده هنا كده يا حبيبي. ناخد هنا. هما مش عاجبهم الاماكن التانية دي، ما بيبيضوش فيها بصراحة، لكن هنا هما المكان ده عشان متداري بس شوية كده فبيبيضوا فيه. وكمان جوه اهو، بس جوه طبعا المكان اللي جوه ده بيبهدلوا البيض خالص. فانا عايزه اقول لكم برضو ان كميه الفراخ لما يبقى عندك شويه فراخ طبعا، والناس هتيجي تقول طب انا عايزه اعمل مشروع، طب انا ابدا بكام فرخه؟ بصي ابداي بعدد مناسب كويس عشان تقدري تجيبي كميه بيض حلوه. يعني مش تيجي مثلا تقولي انا عامله مشروع بيض للفراخ ب 10 فرخات ب 15 فرخه. طبعا قليل جدا، مش هتقدري ان انت تجيبي منه كميه البيض الكويسه اللي هي تقدري تبيعي منها. ال10 فرخات دول يا دوبهم ياكلوا العيال في البيت بس. يعني ال10 فرخات دول هتجيبي من تحتهم 8 بيضات يوميا، يعني 8 بيضات او 7 بيضات مثلا هياكلوا العيال في البيت بس. بصوا البيضه دي حمرا ازاي، دي حمرا ودي بيضه ازاي، سبحان الله. ده طبعا بيختلف من نوعيه الفراخ اللي موجوده. يعني عندي كذا فرخه بتبيض بيض احمر اهو هنا اهو. بصوا طبعا هنا مبهدلين البيض تقريبا كده، بيكسروا بيض عليه. بصوا اهو ده في احمر اهو. ده بيختلف على فكره. الفراخ الرزي بتبيض البيض الاحمر ده كمان. الفراخ الرزي بتبيض نفس البيض الاحمر ده. بصوا مبهدلين البيض ده ازاي عشان بيكسروه. بصوا انا اكتشفت ان هما كاسرين البيض اصلا في الارض هنا اهو. بصوا معرفش اذا كان ظهر ولا لا، كاسرين هنا بيض اهو. هحاول نلمهم كده. طبعا البتاع مش مكفي، الطبق ده مش مكفي. هشوف كيسه بس كده. جبت كيسه اهي هلم فيها البيض ده عشان يتغسل، لان البيض ده مبهدلينه خالص. انما ده لحد دلوقتي نوعا ما كله نضيف اهو. ده مش مغسول. طيب طبعا كميه البيض دي تصرف على الفراخ. ايوه تصرف على الفراخ اللي عندي. بصوا البيضه دي كانت مكسوره ازاي، ومع اني عامله كذا مكان، بس سبب الكسر ده ان الاماكن بتبقى زحمه فبيضطروا يبيضوا على البيض فيخسروه. يعني تيجي مثلا الفرخه تقوم نايمه على كميه بيض تحتيها كبيره، فتقوم كسراه منزله البيضه عليه، فالبيضه دي تكسر دي اللي بتنزل على دي بتكسر دي على طول. فعشان كده بنقول اعملوا اكتر من مكان للبيض عشان ما يكسروش بعض. طبعا كميه البيض دي انا ممكن مثلا اجمع كل 10 ايام كميه بيض كويسه وتبيعيهم. وممكن ده لو انت مثلا مش عندك يعني كميه فراخ مناسبه، لكن لو انت مثلا عندك 50 فرخه ممكن كل يومين تبيع البيض. يعني لو 50 فرخه ممكن كل يومين تبيع لك مثلا كميه بيض كويسه، وممكن كل يوم تطلع لك ب50 جنيه بيض. ال50 جنيه هيصرفوا على الطيور اللي عندك كلها، يعني هيصرفوا على البط وعلى الفراخ وكده موفرين عليكي كتير قوي. لما يصرفوا هنا وهنا فكده موفرين عليكي كتير قوي. يعني انا عملت الفيديو النهارده عشان اكد لكم واقول لكم الفراخ البلدي تعتبر من افضل انواع الفراخ في البيض. طبعا ما بتجيبش كميه البيض الكبيره، لكن موفره جدا في الاكل. وكمان البيض بتاعها ما شاء الله الله اكبر بيبقى بايع نفسه، يعني البيض بيبيع نفسه. يا رب الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه حاجه. لو عجبكم الفيديو اضغطوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه، اعملوا اشتراك في القناه وفعلوا الجرس، والناس اللي ما بيوصلهاش اشعار مني من القناه من الفيديوهات اللي بتنزل جديد الغوا الاشتراك واشتركوا من اول وجديد تاني وفعلوا الجرس عشان يوصلكم الاشعار. واسالكم الدعاء لمصر، ربنا يرفع عننا البلاء والوباء. اسالكم الدعاء ربنا يبعد عننا اي ضرر واي حاجه وحشه. ربنا يحمينا ويحمي اولادنا واولاد امه محمد جميعا. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.